إشراقة يوم جديد تحمل معها فيديوهات مميزة بحلة جديدة كلها فن وإبداع. وبعد غياب طويل عدنا والعود أحمد. يا صباح الفل والياسمين. اليوم إن شاء الله بنزور برواز دبي وراح نروح بالمترو. أنا طلبت المترو راح يجيني على البيت إن شاء الله. هاي مؤخرة فطوري. تابع الفيديو للآخر لأنه حيكون فيه أشياء جديدة ومميزة إن شاء الله. وما تنسوا اشتراك. توكلنا على الله. يلا. كيف الصورة حلوة؟ مش مهم البرواز، المهم اللوحة اللي جوا البرواز. ما علينا. بيقولوا صورة عن 1000 كلمة، وهذا المعنى بيتجسد بشكل عميق في هاي التحفة المعمارية واللي بنوها في موقع استراتيجي في وسط مدينة دبي. وهذا البرواز هو فاصل زمني بين جيل الطيبين وجيل مسبار الأمل، ومن خلاله صرنا نشوف دبي الماضي من جهة ودبي الحاضر من جهة أخرى. ومع هذا البرواز صارت الصورة مكتملة، صورة الماضي العريق وصورة الحاضر المشرق. Welcome to the present zone, dear guests. You are on the top right now, over 150 meters high, 48 floors. At your right side, you will see my downtown views, and the left side, you will see the old city of Dubai. Here in the middle, you can walk on our smart glass to see the views down. Let's walk.